لا تحرجوني فريال، والله ما بعرف. عبلة عبلة عبلة. طيب طيب ماشي، بس بتزقفولي منيحة لأني ما بعرف ارقص إذا كانت السقفة نايطة. انتي رقصي واتركي هالشغلة علينا ولا يهمك. يلا غنولي. يلا. ميل يا غزيل، يا غزيل ميل، ميل يا غزيل، ويا غزيل ميل، ميل لك ميولي، أيل لك أيولي، ميل لك ميولي، أيل لك أيولي، لسقك فنجان قهوة، ميل لعمل لك تبولة، ميل لسقك فنجان قهوة، لعمل لك تبولة، آه منك يا غزيل، آه يا غزيل يا غزيل. حاجة. إيه ما تبلى هالتفتيلة يا حق. وين كنتي مخبية كل هالمواهب؟ إيه لا مواهب ولا شيء، كلها شوبرة بشوبرة. لك إيه يسلم لي التواضع يسلم. يا جماعة هلا بدنا نسمع صوت أميرة، إن قالت إيه وإن قالت لا. أعوذ بالله، أنا ما بعرف غني منوب. شلون ما بتعرفي تغني؟ مو امبارح غنيتي لي قمرة يا قمرة لا تطلعي على الشجرة؟ صحيح، بس كنت منسجمة. شو هالشغلة؟ ولا يهمك، هلا بنخليك تنسجمي غصب عنك. بس أنا. إيه أنتي بدنا أميرة. أميرة أميرة أميرة. إيه. بس بتردوا وراي ها؟ أنتي بس ونحن بنغني معاكي. يما يا يما يا تدعسك الرماية. هلا هيك رح نشتغل؟ الحق عليكي، أنتي اخترتي لنا غنية ما لنا حافظينها. خلص خلص حغيرها حغيرها. بس تكون شي أغنية هادية. لا أم كلثوم أحسن شي. إيه ليش لا؟ على عيني. طول عمري بخاف من الحب. ريتك تقعي بالجب. شو الظاهر متآمرين علي ما؟ لا والله، بس بدنا نضحك شوي. وما لقيتوا تضحكوا إلا علي؟ طيب بسيطة، شو عليه؟ لوين رايحة أميرة؟ مستأنسين. رايحة أجيب شوية تفاح. لا تكوني زعلتي أميرة. لا والله ما زعلت، بس فعلا اجى على بالي التفاح. هلا لا تعملي حيل علينا، بكره معزومين لعندي على منسف تفاح، واحلى تفاح Golden و Starking لعيونكم. ومن لك هالكرم المفاجئ انت الثانية؟ بعدين على حد علمي انتو ما عندكم بساتين. وشو يعني اذا ما عندنا بساتين ما بناكل تفاح؟ لا تكوني ناوية تغزي شي بستان ها؟ وشو المانع؟ ليش فكرك اول مرة بعملها؟ بالعكس، كل ما اجى على بالي اكل تفاح فوت على شي بستان بقطف يلي بدي اياه وبطلع. وبركي حدا شافك؟ واذا شافني شو هالشغلة يعني؟ اصلا مين بده يحكي مشان كم كيلو تفاح؟ ومن عند مين بكره ناوية تجيبي التفاح؟ من بستان ابو نجوى، لانه عنده تفاحات بيطيروا العقل، طعم ونكهه وكبار، كل تفاحة هالقد قدها. يا الله يصلحك يا عبلة، إيه ما لقيتي غير ابو نجوى؟ ليش شو ابو نجوى؟ إيه هذا الزلمة بخيل ومأنشح، واذا شافك فايته على البستان بده يعمل لك مشكلة.